كسكسو وما أدراك ما الكسكسو، من ألذ وأطيب الأطباق المغربية. وفي الفيديو ديال اليوم إن شاء الله غادي نوريكم طريقة مفصلة وبكل بالمراحل ديال تحضير كسكسو سبع خضاري المغربي، وكذلك غنوريكم طريقة التفوار ديال الكسكسو باش يجيك بحال هكا، تجيك الكسكسويه مفردة ومنفوخة وكتشرب المرقة وكتجي لذيذة بزاف. نتمنى أنه يعجبكم الفيديو ونخليكم مع الوصفة. فبسم الله نبداو باللحم ديالنا. فاللحم احسن لحم او لا احسن طرف ديال اللحم اللي كيجي مع كسكسو هو اللحم ديال الكتف، الحبه ديالها كان ديال الغنمي، وخاصو يكون مقطع كبير بحال هكا، يكونوا طرفي ديال اللحم كبار باش ما يتفرتولكش في المرقه. فكنشدوا هذيك البرمه ديالنا كنديروا فيها الزيت. انا هنا كندير زيت روميه، كاين اللي كيدير زيت البليه ولكن انا كنفضل زيت روميه ما فيهاش الريحه وما فيهاش الطعم. كندير الزيت نغطي القعر ديال البرمه ديالي بالزيت، وكنبدا نشحر اللحيمه ديالي. اللحم خاصو يتشحر مزيان قبل ما نبداو نمرقو. كنزيد الملحه، البزار او الفلفل الاسود، سكينجبير. سكينجبير ماشي كلشي كيديرو، مثلا انا جدتي ما كديرش سكينجبير، غتشوف هذا الفيديو غادي غادي تغوت عليا، ولكن حنايا كنديروه في الدار لحقاش صحي. والخرقوم، وتنخلطو مزيان طبعا اللحم، وخاصو خاصو يتشحر مزيان اللحم ديالك، خاصو فريمون يتشحر من جميع الجوانب. كنزيدو واحد القبصه ديال الزعفران حر، وواحد النقيطه ديال الماء سخون غير باش ما تلصقش لينا بهذيك العطريه ديالنا ما تلصقش صافي. وتنحركو وتنخليو اللحم خاصو يتشحر مزيان. وكنمشيو كنتقطقو اولا كنقطعو جوج بصلات متوسطات الحجم، سواء بيضاء او حمراء. انا كانوا عندي بجوج درتهم بجوج، ولكن اي وحده راها مزيانه. كنقطعوهم مربعات كبيره ما تصغريش باش ماشي عاوتاني تذوبلك البصله في المرقه. كنقطعوهم مربعات صغيره وكنزيدوهم على اللحم ديالنا. نقطع الثانيه، وتنزيدوهم على المرقه ديالنا وتنخلطو مزيان، نحركو مزيان. طبعا في هذه المرحله ديال التشحار تيخصك ديما تبقاي واقفه قدام البرمه ديالك وكتحركي باش ما يتحرقلكش. كنزيدو قبطه ديال القزبور، قبطي القزبور وزيديه، وتنخليو البصله ديالنا تشحر مزيان حتى كتدبل، حتى كيولي اللون ديالها شفاف ترونسبارون. تما كاين كتعرفي باللي البصله صافي تشحرات. فمنين كتشحر لينا البصله طبعا تنحركو مزيان لتحت، نمرقو مزيان بالماء طايب المغليان. تنمرقو مزيان وتنحركو غير باش الا كانت لصقات شي حاجه من تحت العطريه كنحيدوها. وكنزيدو هنايا الحمص انا مفزكاه، فزكتو ليله كامله وكنزيدو على المرقه كيطيب مع اللحم هو وصافي. وتنغطيو عليه وتنخليو اللحمه ديالنا طيب. دابا غادي نشوفوا شنو هما الخضار اللي كنحطو نديروهم مع اللحم في الاول. فاول حاجه هو الكروم واللفت. الكروم واللفت علاش؟ لانهم كينسموا المرقه وكينسموا اللحم، بالخصوص اللفت. شي الكروم ممكن تستغني عليه الا مبغيتيش ديريه لانه كيضر شويه في المصارن، مبغيتيش ديريه ما ديريش. ولكن اللفت راه ضروري، راه كسكسو هو اللفت ضروري. اللفت ديالك طبعا كنقيه وتقطعيه طبعا، وكتزيديه في الاول مع اللحم باش كيبنن وتينسم اللحم والمرقه. كنزيدوه وتنحركو وتنغطيو الطنجره ديالنا او البرمه ديالنا. معلقه سمن حار كنزيدوها، ايوا وكنسدو. دابا كندوزو للكسكس ديالنا غنفوروه التصفيره الاولى. فانا عندي هنايا كيلو ديال الكسكسو كاليبر مويان او لا، يعني داك الحجم ديال الكسكسويه متوسطه ماشي صغير ومتوسط. كنزيد الملحه ديالي الا شفتيوها جاتكم في شي شكل راه الملحه حيه، انا كنطحنها داكشي باش كتبان هكا غبره. تنخلطوا الملحه مزيان ومن بعد كنبداو نزيدوا الماء
تدريجيا، ما تمشي ماشي تغرقيه بالماء وتمشي وتخليه، لا، كتبقاي تزيدي الماء وتحركيه مزيان وباش تشرب، باش يشرب هذاك الماء ديالك. انا تقريبا هذا كيلو ديال الكسكسو داليا 2 كيسان ديال العنبه د الماء، 300 مليلتر د الماء بالضبط. ولكن طبعا على حسب الكسكسو وعلى حسب كل نهار وكيفاش، يعني انت المهم تبقاي تزيدي الماء تدريجيا وتنشفيه بيدك، تنشفيه هكا، تخدميه مزيان بيدك حتى كتحسي بان الكسكسو تضاعف ليك وبان الكسكسو شربات الماء، يعني تنفخات وشربات الماء، عاد باش كتحبسي. انا غادي نوريكم كيفاش كتولي. فهانتوما شوفوا كي كيولي الكسكسو، يعني صافي الكسكسو اولا الحبه ديال الكسكسو كتكون شربات الماء وتنفخات ولات تحسي بها اولا ثقيله وتضاعفات في الحجم. هنايا صافي كتحبسي وغدوزي للتفوار. فهنايا لحقاش عندي كيلو ديال الكسكسو والكسكاس ديالي شويه صغير، فغادي نقسمو، غنوريكم كيفاش غادي نفورو باش ما يفور ليا مزيان. فشنو كندير غير نص ديال الكميه ديال الكسكسو في الاول وتنفرقو مزيان، ديما ديرو غير بشويه بشويه، ما تجيش وتكبي كسكسو كامل لا يمشي يخنق لك العوينات ديال الكسكاس وما يتفورلكش مزيان. فانا دات نص الكميه هي الاولى، غنديها نحطها فوق البرمه. انا حطيتها على البرمه وغنتسنى غير اون فوا يبدا يخرج ليا الفار من كسكسو، يعني هذاك يبدا يبان لك البخار خارج من كسكسو، غنزيد البقيه ديال الكسكسو ديالي، يعني ديال النصف الثاني ديال الكسكسو غنكملو. فهو بدا كيخرج ليا الفار اولا البخار بدا كيخرج من الكسكسو، صافي غنكملو، غنزيد النصف الثاني كامل وعاوتاني غنتسنى بمجرد ما غيبدا يخرج ليا البخار من الكسكسو، يعني صافي بدا كيتبخر بدا كيفور، غنحسب له 15 دقيقه حتى ثلث ساعه، يعني من ربع ساعه حتى ثلث ساعه وهو كيتفور، غنخليه يتفور مزيان. فهي دابا دازت ثلث ساعه، انا حيدته. هنايا ديما كنحطها مع البرمه ديالنا، انا بانت لي بان بدات يعني بدا كينقص منها الماء، فزدتها شي شويه الماء غليان ومشيت قلبت الكسكسو ديالي في القصعه وهو باقي سخون كنزيد له الماء. هنايا الكميه ديال الماء تقريبا غنزيد له نصف ديال الكميه ديال الماء الاولى، عفوا الضعف ديال الكميه الاولى. يعني في المره الاولى كنت عطيته 2 كيسان ديال العنبه د الماء، هاد المره فراه غندير له 4 الكيسان ديال العنبه، هز ليا 4 الكيسان ديال الماء وتنبدا نحرك مزيان. جيبي معلقه وحركي مزيان ولا بدا تحركي، زيد الماء وهو سخون باش يشرب هذاك الماء وحركي مزيان. وبمجرد ما تحسي بانه بدا كيبرد شي شويه وبديتي تقدي تحركي بيدك، فحركي بيدك يكون احسن، وحاولي تبقاي تحركي مزيان باش ما يخرجولكش دوك الكويورات، ما يتكورلكش الكسكسو ويشرب لك مزيان هذاك الماء اللي كتعطيه نتيا. مره يعني فيما كتزيدي الماء تحركيه وهو كيتحرك وانت كتعطيه الماء حتى كيشرب لك الماء مزيان. وهنا كنزيد له واحد كاس صغيور ديال الزيت روميه باش كيتفرق باش ماشي يتكور ليا الكسكسو. كندير له ديك الزويته وكنحركها مزيان باش الكسكسو ديالي يبقى مفرق بحال هكا، لانني ما غنفوروش دابا بقات غير فوره وحده، غنخليها حتى يقرب يطيب ليا اللحم والخضره، عاد كنفورو الفوره الثانيه. فدابا غير غنغطيه وغنمشي نكمل الكسكسو ديالي. دابا غنزيدو الخضره ديال المرحله الثانيه يعني منين اللحم ديالنا كيطيب نص طيبه فكنزيدو هاد الخضره. عندي هنايا الفول الا بغيتي ممكن تزيديه في الاول مع الحمص، انا حقاش كنبغيش يطلق ليا الكحوله في المرقه، كنسلقو نص سلقه وعاد كنزيدو في هذه المرحله هذه. وكنمشي كنقي الخيزو ديالي، طبعا كنقسموه وتنحيدو له القلب، هذه يعني من الضروريات ديال الكسكسو المغربي. ما تجيش وتحطي الخيزويه كامله غير الا كانت صغيره، ولكن عاوتاني الا كانت صغيره غادي تذوب لك في المرقه. دونك الخيزويه او الجزره ديالك خاص تكون متوسطه الحجم وحيدي ليها القلب ديالها. القراعي طبعا القرعه اللي كتبغي اللي كتعجبك ديريها. انا عندي هاد القرعه مدوره ما عرفتش سميتها، بحال قرعه كورجيت ولكن هي دايره، فما كنقطعهاش، هي غير نفلحها من الفوق وكنديرها هكا مدوره. والخضره الاخرى مثلا هذه القرعه عاوتاني حتى هي كنقسمها،
وهنايا عندي البطاطا حلوه، فانا بابا كيبغي البطاطا حلوه في كسكسو، حتى هي كنزيدها، حتى هي كتجي زوينه مع الكسكسو، تجي لذيذه، حتى انا كتعجبني مع الكسكسو. فهنايا قبل ما نزيد الخضره ديالي بان ليا الكروم بانه طاب، حيدته باش ماشي تفرست ليا. هنايا اللحم ديالي قرب يعني طاب نص طيبه، فصافي كنبدا نزيد الخضره ديالي، البطاطا والخيزو والقرعه. انا هنايا قسمتها على 4، ولكن الاحسن نقسموها غير على نص باش ماشي عاوتاني تحرحر وهذا. احسن غير عاده كنقسمها على نص، هاد المره قسمتها على 4. وكنزيدو مزيودات طبعا، فليفلات حاره من الفوق. وهنا كنمرقو اخر تمريقه، ما نعاودش نزيد المرقه من بعد. هنايا صافي انك الكسكسو ما بقالوش باش يوجد، تنحركوها مزيان. وهذه هي المرحله فين تنذوقوا الملحه ديالنا، الا محتاجين نزيدو الملحه ولا محتاجين نزيدو البزار. فهنايا منين كنزيدو الماء هنا صافي كنذوقوا المرقه ديالنا، يعني هذه المرقه هي اللي غادي تكون. وطبعا هنا احتاجيت نزيد الملحه والبزار، بالخصوص الملحه ما عمركم ما ديروها بزايد في الاول، ديما خليو تذوقوا في الاخر عاد زيدوها. وبالنسبه للقرعه حمراء، فانا هنايا فضلت انني ما نطيبهاش مع الخضره الاخرى، درتها بوحديتها في كاسرونه، ما بغيتهاش تفرتت ليا في وسط البرمه ديال الكسكسو، في وسط البرمه ديال الكسكسو. فدرتها في كاسرونه وكنمرقها نيت بديك المرقه، كنخليها طيب في ديك المرقه، حقاش هي القرعه حمراء دغيا كطيب، ما كتعطلش في الطياب. هي هذيك زدت عليها المرقه ديال من برمه نيشان وسديت عليها وخليتها كطيب. بقات لينا دابا التصفيره الثانيه والاخيره ديال الكسكسو. هنايا الكسكسو صافي ما بقى له والو، بقات له ربع ساعه هو يوجد، يعني الخضره ديالنا. كنمشيو كنفورو الكسكسو ديالنا. فانتم لاحظتيوها من قبيله هو محطوط، بقى مفرد، ما تهجن ما تكور، بقى مزيان. دابا عاوتاني نفس الشيء غادي ندير له، كندير غير نص الكميه. كنمشي اون فوا كتبدا يخرج البخار منها كنزيد نص الثاني، وعاوتاني كنتسنى مجرد ما كيخرج البخار كنحسب ربع ساعه او ثلث ساعه، يعني ماكسيموم ثلث ساعه، صافي كتحيديها. يعني انتم انا كملت دابا الكسكسو ديالي، وها هو غير خرج البخار، حسبت له ثلث ساعه وها هو وجد. فكنمشي كنقلبو في الكسعه، وكنزيد له واحد شويه ديال السمن حار، وكنخلطو، ولكن خلطي غير شويه، حتى ما خصناش نخلطوه بزاف باش يبرد لينا، حقاش كسكسو تيبغي تحت سخون، ما تيبغيش يبرد. صافي كندير ديك المعلقه غير كنخلطو غير شويه باش داك السمن كيتفرق ليا في كسكسو، وتنبدا نغرف الكسكسو ديالي. فهو طبعا كنبداو بالكسكسو هو الاول كنغرفوه، يعني كنحطوه في الطبسيل. انا هنا كنت فورت حتى واحد شويه ديال الكسكسو ديال الزرع البابا، فاحنا كنديرو ديما نص نص. هذيك الكسكسو ديال الزرع حتى مره اخرى ان شاء الله في فيديو قادم غادي نوريكم الطريقه ديال التفوار ديالو. فهو كنحطو كسكسو في بيان سور، وعاد كنحفروا الوسط البلاصه اللي غنديروا فيها اللحم، وعاد باش كنبداو نحطوا الخضر ديالنا. الخضر طبعا كنديروهم في الجنب، واللحم تنديروه الوسط باش يجي مقبب مع راسو. وتنمرقو، طبعا كديري المرقه شويه د المرقه، وعاد كتحطيها في المشارب باش اللي بغى يزيد، وكتقدميه لعائلتك بالصحه والهنا، كيجي رائع بزاف. طبعا الكسكسو ديال الجمعه راه كلشي، ما كاينش شي تنظنش بان كاينه دابا شي دار مغربيه اللي ما كديرش كسكسو نهار الجمعه، كسكسو سبع خضاري. فنتمنى ان هذا الفيديو كان واضح، وبانه عجبتكم الوصفه. وإلا عجبتكم ما تنسوش تخليو لي لايك وتخليو لي تعليقاتكم، راه كتعجبني. واللي جديد يشترك معايا في القناه، والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله.